بحرمة محمد وآله عليه السلام. الله أكبر. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك قاضي الحاجات إنك مقدر الأمور والبركات إنك على كل شيء قدير فبالإجابة حقيق وجدير. الله أكبر. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بعز جلالك بجبروتك وعظمتك وملكوتك. نزل بعز جلالك بجبروتك وملكوتك. نزل بعز جلالك بجبروتك وملكوتك. اللهم إنه نزل مجاهدا مبالغا ورعا موحدا متألها. اللهم إنه نزل عندك شهيدا للإسلام والقرآن والعتاب. هذا أولا. اللهم إنه نزل عندك قتيلا للإسلام قتيلا للأمة المسلمة قتيلا لسياستها قتيلا لصيامتها قتيلا لكيانها لا تذيلا لعظمتها وسيادتها ومولويتها ووحدتها. يا من يقبل اليسير ويغفر اليسير اقبل منه ومنا اليسير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنه نزل بعز غفرانك وهو عبدك ومحتاج إلى رحمتك. اللهم احشره مع الأئمة هداة المهديين فاخلف على أهله كالغابرين. صل عليه وعليهم أجمعين فاحشرنا معه مع عنايتك بعناية أروف ومحمد بإثرته الطاهرين. الله أكبر. الله أكبر. رحم الله من قرأ الفاتحة. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم. همه با هم آماده می شویم برای اقامه نماز دوم بر پیکر پاک خانواده عزیز مقام معظم رهبری و سید قائد شهید. مؤمنین مؤمنات همه با هم فاتحه مع الصلوات. خواهران برادران عزیز و ارجمند، تا حرم حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها به نماز متصل هستید و انشاءالله پیکر مطهر آقا بعد از مراسم در جمع و آغوش شما قرار خواهد گرفت. آماده می شویم برای اقامه نماز. الصلاة الصلاة الصلاة. اقامه نماز بر پیکر خانواده سید قائد شهیدمان به امامت استاد بزرگوار و فقیه مجاهد مرجع عالی قدر حضرت آیت الله جوادی آملی
حفظه الله. الصلاة به توصیه سید قائد شهیدمون اذکار نماز رو تکرار بفرمایید و قرائت بفرمایید. الله اکبر. الله شریک له الها واحدا احدا فردا صمدا حیا قیوما ازلیا ابدیا سرمدیا شریک له و اشهد ان محمدا صلی الله علیه و آله وسلم عبده و رسوله ارسله بین یدی الساعه معلما مربیا مبلغا مجاهدا مدافعا باذنک یا ارحم الراحمین. الله اکبر. الله اکبر. اللهم صل على محمد و آل محمد و بارک علی محمد و آل محمد و تحنن علی محمد و آل محمد و ترحم علی محمد و آل محمد. افضل ما صلیت و بارکت و ترحمت و تحننت على احد من عبادك على ابراهیم و آل ابراهیم. الله اکبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك قاضي الحاجات إنك مدبر الأمور إنك عالم الخطايا إنك عالم الأسرار والرموز بمحمد وعترته الطاهرين. الله أكبر. الله أكبر. اللهم إن هؤلاء عبادك وأبناء عبادك وأبناء بناتك نزلوا بعز قدس جلالك وجلالك محتاجين إلى رحمتك مفتقرين إلى عنايتك. اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا وأنت أعلم بهم منا. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم إنك أنت الرؤوف الرحيم إنك على كل شيء قدير وبالإجابة حقيق وجدير. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله. الوداع آقای مهربونمون، الوداع. حاج حسن آقای شالبافان روزه بخونن، صلوات بلند ختم کنید. مردم عزیز بزرگوار تشریف داشته باشید. حاج حسن آقای شالبافان ان شاءالله روزه برامون خواهند خوند. یا حسین السلام علیک یا ابا عبدالله. ای ناگهان عزم سفر کرده خدا حافظ. ای گریه ما را در آورده خدا ولی راه تو باقی
مانده آقا